هو الأصوى هو البر هو الظل هو الجز هو الأزمى صل على جزمة محمد نزمة محمد وجمة لمة بفرة هجرة قبر محمد اللهم صل على نعرہ تکبیر اکبر صداقت کی نشانی نعرہ تکبیر اشاعت التوحید و سنہ نشهد أن من هو ساجدا وعالما وعاملا وقاملا ودائرا وحاذقا ماهرا بجذبة النبوة والفتوة والعزة والحكمة والنهزة والجدمى